السيد أبو الحسن علي الحسني الندوي نجل العالم والمؤرخ الإسلامي المعروف العلامة السيد حي الحسني ليلقي علينا محاضرته القيمة. فليتفضل. وقبل بدء المحاضرة من الشيخ كبير عن التعريف، وأحب أن أذكر بعض نبذة قصيرة عن حياة الشيخ. وقد ولد في سنة 1913 ميلادية في رائي برايري في الولاية الشمالية بالهند من أسرة تنتمي إلى سيدنا الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. تعلم ونشأ في لكنو عاصمة الولاية الشمالية بالهند. درس في دار العلوم ندوة العلماء بصورة كبيرة، ودرس بعض المواد بصورة خاصة في جامعة لكنو وجامعة ديوبند في لاهور باكستان. حاليا هذا التخصص في الآداب العربية وفي علوم التفسير والحديث. عين رئيسا لقسم التفسير وقسم الآداب العربية بجامعة دار العلوم ندوة العلماء. اشتغل بجانب التدريس مواد اختصاصه في ندوة العلماء. كان يشتغل بالدعوة وبالكتابة وبالتعليم في العربية والأردية كلاهما، إلى أن ترك الوظيفة وعكف على الدعوة والكتابة والتعليم، وعرف بكفاءته الدعوية والكتابية. وهو خطيب وكاتب باللغة العربية والأردية معا، وهو معروف بذلك في الهند وباكستان والبلدان العربية والعالم الإسلامي أجمع. اختير مديرا لدار العلوم ندوة العلماء ورئيسا لجامعتها ورئيسا لمجلس التعليم الديني للولاية الشمالية بالهند، ورئيسا للهيئة التنفيذية لمجمع دار المصنفين بأعظم قرى، ورئيسا للمجمع الإسلامي العلمي بلكنو، ورئيسا للندوة العالمية للآداب الإسلامي، وعضوا لرابطة العالم الإسلامي بمكة المكرمة، وعضوا للمجلس الأعلى العالمي للمساجد مكة المكرمة، وعضوا للمجلس الأعلى الاستشاري للجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وعضوا للمجمع الفقهي لرابطة العالم الإسلامي مكة المكرمة، وعضوا لمجلس دار العلوم في ديوبند، وعضوا للمجلس الاستشاري الأعلى للمسلمين لعموم الهند ولعدد من المؤسسات والهيئات العلمية والدينية في الهند وخارجها. زار فضيلته بحضوره في مؤتمرات أو برحلات دعوية عددا كبيرا من بلدان العالم العربي والإسلامي، كما زار فضيلته بلدانا من أوروبا وأمريكا. وليتفضل الشيخ بالقامة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، صاحب السمو السلطان قاسمي حاكم الشارقة، صاحب السمو حاكم عجمان، وأصحاب المعالي والسعادة، أصحاب السماحة والفضيلة، إن من ألغاز التاريخ العالمية الكبرى التي لم تحل بعد، وأن أكبر حركة علمية تأليفية معترف بها في التاريخ وفي العالم انبثقت من أعظم أمنية. فنبي هذه الأمة التي قامت بهذا الدور الكبير في توسيع آفاق العلم وفي الابتكار العلمي في الإنتاج الضخم الذي لا يوجد له مثيل في تاريخ الديانات، في تاريخ الأمم الشعوبية التي قامت على أساس الديانات. إنها لغة تاريخية تطلب حلا، ولكن ليس حلها سهلا. إذا عللت هذه اللغة فإنما تعلل بإرادة الله القاهرة وبحكمة الصلاة والسلام. فإن أول اتصال للأرض بالسماء، وبالأولى اتصال السماء بالأرض بعد فترة طالت
وامتدت على 5 قرون على الأقل تذكر فيه القرآن، يذكر فيه القلم، هذا القلم المشفوف، هذا القلم المنسي، هذا القلم المطروح، هذا القلم المستهان بقيمته الذي استغنى عنه حتى أصبح لقب العرب الشاعر السائد الغالب أميين، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته يزكيهم ويعلمهم الكتاب الحكمة، ويقول الله تبارك وتعالى ما كنت تدري من الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء، يقول ولا تخطه بيمينه إذا لارتاب المبطلون. فهذا تناقض تاريخي، هنالك تناقضات تاريخية كثيرة، ولكن من أهم هذه التناقضات هو اجتماع النشاط العلمي، انبثاق النشاط العلمي الغريب بل الحماس العلمي. ولا أستطيع لا أجد كلمة تحسن التعبير عن هذا التناقض، هذا الحماس. ويحق لمن لا يحب هذه الأمة ولا يحب هذه الديانة أن يقول جنون، قد يسمى هذا جنونا، لكن هذا التفاني على الأقل كلمة إذا التزمت الاحتياط فأقول هذا التفاني في سبيل العلم انبثق من أين؟ انبثق من دعوة نبي أمي صلى الله عليه وسلم لم يكن يقرأ كتابا، والذي سأل سيدنا عليا أين اسمي ووضع إصبعه وتنازل لا مصلحة العرب العامة في صلح الحديبية. كيف انبثقت هذه الحركة العلمية العالمية الخالدة الممتدة على الآفاق، الممتدة على الأزمان والأمكان، مساحتها الزمنية مساحة قليلة من أفضل المساحات الزمنية، ومساحتها المكانية من أفضل المساحات المكانية التي عرفت في تاريخ العلم والتأليف، ومساحته المعنوية أوسع من كلتا المساحتين. مساحة التنبع، التفنن في العلم والموضوعات. أذكر لكم على سبيل المثال إن عالما هنديا اسمه هو العلامة محمود حسن التوكي يؤلف كتابا في الهند في بلاد لا تتكلم اللغة العربية، وليست اللغة العربية هي لغة الديوان ولا لغة السياسة ولا لغة الصحافة ولا لغة اللغة اليومية. يستطيع يوفقه الله أن يؤلف كتابا يسميه بمعجم المصنفين في 60 جزءا في 20,000 صفحة، يشتمل على 40,000 من المؤلفين، والذين أسماءهم أحمد يبلغ عددهم إلى 2000. أين هذا النشاط العلمي؟ أين هذا الاتساع العلمي؟ أين هذه الفتوح العلمية التي غمرت الآفاق والتي تخطت الحدود الجغرافية؟ أين هذا النشاط العلمي من هذه الأمية المباركة التي وصف الله تبارك وتعالى نبيه الحبيب بها؟ فقال النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. السبب في هذا السر أن الوحي الأول يشيد بالعلم وينبه بالقلم. إن هنالك ديانات أيها السادة، ديانات ترى حياتها في مرض العلم، وترى ازدهارها وانتصارها في انهزام العلم. كما أن هنالك حكاية أن بعوضة شكت إلى سيدنا سليمان شكل عاصفة، شكل الريح الهوجاء، قال إن الريح الهوجاء تظلمنا، جماعة البعوض تظلمنا كثيرا، فإذا حبت التجانا إلى الفرار، فقال لا بد من شاهد، لا بد من مدعى عليه، فدعا الريح فإذا بالبعوضة قد طارت. قال كيف نحكم على قضية لا يشهد مدعيها؟ كذلك شأن الديانات الكثيرة، ومن هذه الديانات الديانات البرهمية في بلادنا التي نعيش فيها، فترى بقائها، سر بقائها، وترى شريطة بقائها في عدم الاتصال. المجتمع الذي يدين بهذه الديانة
عدم اتصالي بالعلم، عدم اطلاعي للحقائق العلمية. بالعكس من ذلك الإسلام يربط مسير الدين بالعلم، لا أقول يربط الدين بالعلم، لا، يربط مصير الدين بالعلم ويربط مصير العلم بالدين. مسير كل واحد منهما من العلم والدين مرتبط بعضهما ببعض. فالدين لا يعيش إلا بالعلم، والعلم الصحيح في الحقيقة لا يعيش إلا بالدين. إن الإسلام قد أضاف إلى فتوح الإنسان إلى وصول الحقائق الراهنة العلمية التي لا تتحدى أنه أحسن إلى الإنسانية وأحسن إلى تقدم العلم، لأنه أبرز الوحدة، عثر على الوحدة التي تربط بين وحدات العلم. كانت وحدات العلم مبعثرة، بل كانت في أكثر الأحيان متناقضة. علم الطبيعة مثلا يخالف الدين، علم الحكمة يخالف الدين، وقد ألف علماؤنا كثيرا من الكتب في ذلك الجمع بين الدين والحكمة. فالإسلام لما أضاف إلى تقدم العلم وإلى مقدرته إلى قدرته على التقدم في كل زمان ومكان بأنه اكتشف تلك الوحدة التي تربط الوحدات بعضها ببعض. ما هي الوحدة؟ معرفة الله تبارك وتعالى. الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إنه اكتشف الوحدة التي تجمع بين الوحدات الكونية وهي إرادة الله. وحدة إرادة الله هي الوحدة التي تربط الوحدات الكونية بعضها ببعض التي قد تبدو متناقضة. وكذلك اكتشف الوحدة التي تربط بين الوحدات العلمية والفنية وهي وحدة معرفة الله تبارك وتعالى. فتاريخ المكتبات في العالم تاريخ قديم وتاريخ عريض، تاريخ واسع، وكان من هوايات المسلمين، وأقول من هوايات ملوك المسلمين كذلك وأمراء المسلمين، إنشاء مكتبة خاصة ببلاطهم بقصورهم. تعرفون جميعا أن كتاب الحماسة الذي لا يزال الكتاب المصدر المرجع في اللغة العربية وفي آداب اللغة العربية وفي شعر الجاهلية وشعر الإسلام، إنما ألف في مكتبة شخصية في قلعة يملكها أمير من الأمراء التجأ إليها حليب بن أوس الطائي المشهور بأبي تمام، فأراد أن يشغل نفسه بشغل علمي فألف هذا الكتاب. لولا هذه المكتبة الغنية السخية ولولا التفنن في الكتب في مواضيع الكتب لما استطاع هذا الشاعر الكبير الذي كان في اختياره أشعر منه في أشعاره، وحليب بن أوس الطائي أبو تمام، وهكذا كتب كثيرة ألفت في مكتبات شخصية. وأنا عارف بصفتي هنديا أن كثيرا من الأخيار كثيرا من الملاك في زمن الإنجليز وقبلهم وبعدهم كانوا يفتخرون بمكتباتهم الشخصية الخاصة، وإن كانوا لا يستطيعون أن ينتفعوا بها شخصيا. لم يكونوا أصحاب اختصاص، لم يكونوا أصحاب دراسات، ولكنهم كانوا يفتخرون بأنهم يملكون مكتبة يرجع إليها من ينزل عليهم ضيفا من العلماء من كبار العلماء، فلا يسم ولا يضيق صدره، بل يشغل نفسه بمطالعة الكتب وبالتاليف في موضوع هام جدي. ونظرة عابرة في كتاب الفهرس لابن المدين، ونظرة كذلك خاطفة في كتاب كشف الظنون الجلبي، ونظرة كذلك في كتاب والدنا مؤرخ الهند الإسلامي الثقافة الإسلامية في الهند الذي قام بنشره مجمع اللغة العربية في دمشق، وصدرت له الطبعة الثانية قريبا. نظرة خاطفة عابرة في هذه الكتب يدل على ما كان للمسلمين من شرف، على ما كان عند المسلمين من قدرة، وإذا كان عند المسلمين حياء وغرام بتأليف الكتب. فلا أعرف في دراستي القاصرة في دراستي المحدودة لتاريخ العلوم والفنون لتاريخ الأمم والشعوب أن أمة شغفت بالعلم إذا قلنا خالصة لوجه الله وخالصا للعلم، لا أعرف أمة شغفت هذا الشرف العظيم
بالعلم. ولي كبير فخر وغبطة يعني أدعى لحضور هذه المناسبة الكريمة، هذه المناسبة التي هي رمز من رموز تقدير العلم، يحضرها أصحاب الصنوف، يحضرها أصحاب المعالي، ويحضرها حاكم المنطقة. إن هذه المناسبة الكريمة ستكون من جزء من التاريخ، وإنني كذلك فخور وشكور كذلك أحمد الله تبارك وتعالى على أنه وفقني لأداء بعض الحق، لا أقول الحق ولكن أداء بعض الحق، لما كان لشيخنا فقيد هذه البلاد وفقيد العلم والدين الشيخ سماحة الشيخ عبد الله العليم محمود رحمه الله وطيب ثراه، فإنه كان كما تفضل أخونا لقد كانت بيننا وبينه رابطة أخوية وعلمية ودينية، وإنني أكبرته في حياتي وبعد حياتي واعترفت له بالفضل فيما قلت وفيما كتبت. إن أسمى صفة وجدتها كان يمتاز بها هو صفة الإيمان والاحتساب. إنني أشهد أمام الإخوان جميعا أني كنت رافقته في بعض رحلاتي في الهند في بعض جولاتي الدعوية، إنه كان يحتسب كل خطوة ويحتسب كل حركة في سبيل الله تعالى، وفي سبيل الدعوة الإسلامية، وفي سبيل رفع كلمة الإسلام، إعلاء كلمة الإسلام. فلي الفخر العظيم ولي الشكر الكبير في أن أحضر هذه المناسبة الخالصة المخلصة البعيدة عن الملابسات السياسية وعن وجهات النظر الاقتصادية والسياسية، إنما حضرت هنا وفاء لحق عالم رباني، عالم مخلص لله تبارك وتعالى كما عرف، ولا أزكي الله أحدا، إنما حضرت لأبرئ ذمتي ولأبيض وجهي ولأشهد لأسجل. هكذا يجب أن يفعل التلاميذ الأساتذة، وهكذا يجب أن يفعل أبناء الأولاد لآبائهم. وأنا أهني هذه الأسرة الكريمة أنها قد قامت بواجبها، وأنها أحسنت الاختيار. إذ أسست أنشأت هذه المكتبة كانت هنالك مجالات أخرى لتخليد ذكراه، ولكنهم وفقهم الله زادهم توفيقا أحسنوا الاختيار إنشاء مكتبة يدعون في حفل افتتاحها هؤلاء الوجهاء الأعيان الكبار وأصحاب الفضيلة وأصحاب الدراسات الواسعة. أنا أهنئ هذه الأسرة، وأنا أشكركم جميعا قلدتموني هذا قلادة الفخر، واخترتم رجلا من أقصى بلاد الإسلام من الهند، وهذا دليل على إنسانية الإسلام وعلى إنسانية العلم. لولا هذا لما وقع اختياركم على مثلي تدعونه من بلاد بعيدة أطوي آلاف من الأميال، وإن كان لا مكتب طائرة وأحضر هنا. إنما يدل هذا على سعة نظر الإسلام، وعلى سعة أفق الإسلام، وعلى سعة صدر الإسلام، وعلى إنسانية العلم، وعلى إنسانية الإسلام. هذا وأشكركم مرة أخرى، وأسأل الله تبارك وتعالى أن تكون هذه المكتبة نواة لمكتبة كبيرة. ولا أنسى أن المكتبات لها دورها الكبير في إنشاء الجيل الجديد، في إنشاء الجيل الإسلامي الجديد. فكل جيل ينشأ على عدم دراسة وعلى عدم تأمل وعلى عدم ثقافة إنه جيل لا يوثق به، لا يصلح للثقة، إنما هو جيل يستطيع أن يطير محب الرياح كريشة في فلاة. فالجيل الإسلامي المؤمن الراسخ الواعي إنما ينشأ تحت ظلال المكتبات، تحت ظلال الدراسات، تحت ظلال القرآن، تحت ظلال التفسير والحديث. فهذا يمكن الجيل الناشئ الجديد الذي ينشأ في حضانة تحت في عقد سمو الشيخ وأصحاب السمو، إنما ينشأ إن شاء الله جيلا إسلاميا واعيا، وأن أبواب هذه المكتبة ستظل مفتوحة لهذا الجيل، أبناء هذا الجيل. وإن شاء الله ستكون هذه المكتبة مربية مدرسة
لا تكون مكتبة فقط بل مدرسة تربي الجيل الجديد وتنشئ الجيل الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.